سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوف. السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكون اموركم هانيه واحوالكم طيبه. بغيت ندير هذا المسمن، هذا كيجي زوين بزاف. بغيت نديرو بواحد الحشوه اللي كيعشقها قلبي. تابعوا معايا المقادير والطريقة ديال التحضير. البنات، عندي هاد الحوت هذا الصنور. المهم خديت جوج طروفه ديال الصنور او الفرخ، درت معاه شوية ديال الربيع وشوية ديال القزبور، معلقه ديال العطريه ديال الحوت، فص ديال الثوم، شوية ديال الابزار، قليل من زيت الزيتون، وهاد الحامضه كتشوفوا راني عصرتها، شوية ديال الملح طبيعة الحال، صلصه الصوجه. راه كاع داكشي درتو في داك الطبسيل. غادي نخلطو مزيان هاد la marine هادي. راني زدت شوية ديال زيت الرومية، وهاد الشامبينيون حتى هو راه غادي ندير مع، المهم ندير ليه حتى هو la sauce ديالو. غنشرمل هاد الحوت ونخليه يشرب ليا مزيان هاد la sauce هادي، عاد نديرو في ال moule وندخلو الفران باش يطيب ان شاء الله. تابعوا معايا البنات la vidéo حتى الاخر، وشكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بخير. انا من عشاق هاد الحشوه هادي، الصراحة كتجي زوينه. ألذ الحشوات هما ديال الحوت. ممكن تخلطوه مع صدر الدجاج حتى هو راه كيجي زوين بزاف. جبت هاد المساند الرسمي ديالي، هاد المقلاة، درت فيها شوية ديال الربيع، شوية ديال العطريه ديال الحوت، الزبدة، وفص ديال الثوم، شوية ديال صلصه الصوجه، حامض مصير قطعته هو واللب ديالو. الملحة ما درتهاش، كي كتعرفوا عندي راه كلشي مالح. الشامبينيون راه قطعته شوية. ضفتهم فوق النار، ضفت عليهم هذيك la sauce اللي بقات ليا من داك الحوت اللي شرملت. غنسوطيهم ونضيف عليهم هذاك الشامبينيون المعلب. كيجي مذاق زوين، كيجي مذاق خطير يا البنات، صدقوني واحد الريحة طالعه ما شاء الله. نسوطيها مزيان تترخى فيها هذيك الثومه وداك الربيع ومسير حتى هو، ونضيف عليها هاد الشامبينيون هذا، نخليه يتشحر ونطفي عليها. هذه الشعرية ديال الروز اللي درتها هنايا في الماء الطيب، غادي نصفيها ونقطعها بالمقص. ها هي هاد الشعرية هذه راني صفيتها وقطعتها بالمقص. المهم قطعتها قطع صغيرة، غنخلطها مع هاد الشامبينيون هذا، نخلطها مع هاد la sauce مزيان. قولي السلام عليكم. قولوا نديروا امي جيم، قولوا نديروا مامي جيم. ماما السلام عليكم. ها هو هاد الحوت هذا، هاد الفرخ راني طيبته. المهم غنقطعو دابا، نحيد منه الشوك. ها هو هاد الحوت راه درتو مع الحشوه الاخرى، راه حيدت منه العظام. المهم صدقوني راه هاد الحشوه كتجي زوينة بزاف. غنخلط هاد الحوت هو وهداك الشامبينيون والشعريه، خلطتهم مزيان البنات. المهم العجينة راني كنت déjà درتها معكم. المهم العجينة عندي جوج جبانيه ديال دقيق force ونص جبانيه ديال الفينو، معلقه صغيرة ديال الخميره حمراء، وقبيصه ديال الخميره فورية، الخميره ديال العجينة، معلقه ديال السنيده، ومعلقة ديال الخل، وشوية ديال الملحة، وعجنتها بماء دافي وخليتها ترتاح. غنكورها كويرات صغار. راني كملتها يا البنات. جبت هاد الزبدة هادي، زبدة spéciale، زبدة ممتازة، كنخدم انا بهذا الرافع، صدقوني زوينة بزاف. المهم غنديرهم هكا مسمنات، المهم غنديرهم على شكل مسمنات صغار تنكمل هاد الكويرات اللي عندي ان شاء الله، ونرجع ان شاء الله باش نشكلهم. المهم غنديرهم انا مربعين وحدين اخرين مدورين. ها بغيت نشارك معكم الحشوه، هذا هو اللي مهم البنات. هاني راه كملتهم الاخوات. المهم درتهم مسمنات صغارين باش كيجوني مورقين عاوتاني كي كتشوفوا معايا. نتمنى ان شاء الله تكون الصورة باينة. ساهلين، وصدقوني هاد الحشوه راه كتجي لذيذة بزاف. ندير معكم البنات هذه واحدة اخرى، نديرها على شكل المهم محينشه، هي ماشي محينشه، المهم على شكل وريضه. انا اخترعتها مع عقلي وصافي، اللي جابها ليا عقلي كنديرها وكنبغي نشاركها معكم. وصدقوني راه كتجي زوينة هذه. ديما كنقول لكم انا تنهضر مع البنات اللي يلاه غيبداو يدخلوا للكوزينه، الا عندكم ديك القطعة ديال البيتزا قطعوا بها، خاصني نشريها الصراحة غير كنساها، كنستعمل غير السكين. المهم كلشي تيقضي الغرض، خايبة هي والو، هي الا ما كاين كاع حتى حاجة. تشوفوا ما شاء الله البريضه. جربوا هاد العجينة ديال المسمن راه كتجي روعه، تجي رائعة بزاف. ها هو البنات هاد المسمنات ديالي بعد ما طيبتهم، صدقوني راه واحد الريحة طالعه منهم يا سلام. راكم عارفين الحوت راه كيجي لذيذ بزاف.